السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعينا الأوفياء، متابعينا الأعزاء، متابعي قناة دعم مدرسي. إذا مرحبا بكم، مرحبا حتى بالناس الجدد اللي يلا اكتشفوا القناة والتحقوا بنا. مرحبا بكم، كنتمناو تلقاو كل حاجة كتفيدكم معنا إن شاء الله. إذا غنكملوا على ليفالياسيون دياغنوستيك ديال المقرر ديال الميزابرونتيساج اون فرونسي بالنسبة للمستوى السادس، الطبعة الجديدة طبعة 2021. وصلنا للصفحة 8 بالنسبة للأورتوغراف. بالنسبة لباقي الصفحات اللي درنا وكل ما يخص المستوى السادس ابتدائي غتلقاو الروابط في أسفل الفيديو إن شاء الله، فيها الفروض، فيها الامتحانات والدروس كذلك. إذا غنبداو بالسؤال الأول، recopier en complétant avec e accent ou deux e accent. هادو ce sont des noms féminins، هادو كلمات مؤنث féminin. إذا كاين اللي منهم كيسالي بالاو اكسون وكاين اللي منهم كيسالي بدوزو اكسون. اذا خصنا نعرفوا شكون هي اللي كتسالي بالاو اكسون، شكون هي اللي كتسالي بدوزو اكسون. عندي هنايا اون اريني. لاريني هي العنكبوت، سو تيرمين بار دوزو اكسون. اون ايدي، ليدي هي الفكره، حتى هي دوزو اكسون. لا فيروسيتي يعني الشراسه او مثلا كنقولوا لو ليون ايت ان انيمال فيروس يعني مفترس. لا فالي، لا فالي هي الواد، الوادي او الواد. اذا لا فالي افيك دو زو اكسون. اون اميتي، لاميتي هي الصداقه افيك او اكسون. لونيتوتي يعني الامانه او الشرف، يعني انسان اونيت يعني شريف، ما كيكذبش ما كيسرقش، يعني لوني توتي او اكسون. عندنا لا غيتي يعني الفرح افيك او اكسون. اون رونجي يعني من لو فيرب رونجي جماعه، يعني واحد الرونجي واحد المجموعه افيك دو زو اكسون. لا فيرتي اللي هي الفخر افيك او اكسون. لوميديتي اللي هي الرطوبه او اكسون. لا بوتي الجمال افيك او accent. La liberté, الحرية avec E accent. Deuxième question, donne deux noms féminins en E accent et deux noms féminins en deux E accent. إذا عندنا مثلا avec E accent، مثلا غنكتبوا هنايا مثلا la charité. la charité نقدروا نعبروا عليها بالعربية مثلا هي الصدقة مثلا أو فعل ديال الخير. la charité. نديرو ليغاليتي التساوي، ليغاليتي التساوي او لا العدل. عندنا دو نون فيمينان اون دو زو اكسون، مثلا اون بوبي دميه، اون بوبي. عندنا اون بونسي فكره، اون بون دو زو اكسون. اون بون سي، كنتمنى الكتابه تكون واضحه بالقلم. une pensée. Troisième question, recopie en accentuant correctement les mots suivants. خصنا نديرو لي زاكسون، اكسون اون اكسنتيون يعني ونحطو لي زاكسون لهاد الكلمات هادو. عندنا ميم سيكري افيك لاكسون سيركونفلكس. ليتي بهاد لي زاكسون هادو، l'accent aigu. Après l'accent grave. Près هي l'accent grave قربة. إذا exprès accent grave. Un éléphant عندنا بالاكسون aigu. هنا éléphant. Le frère, le père, la mère كلهم هادو اللي عندهم علاقة بالعائلة بهذا accent grave. لا و هادو، لا هنا و حيث او اين الا درناها في السؤال كتكون عندهم هاد لاكسون هادي غراف، لاكسون غراف. ميدير فيها مي وفيها دير. ميدير يعني قال شي حاجه اللي هي خايبه او لا ماشي مزيانه. مي دير يعني دير دون فاصون اللي هي مال، يعني بواحد الطريقه اللي خايبه، قالها بواحد الطريقه اللي خايبه. او بري بحال بري بحال ابري كلهم بنفس لاكسون، اكسون غراف. عندنا هنايا تري حتى هي، وعندنا لو بري. لو بري هو المرج، جمع مروج، لو بري.
غنمشيو هنايا recopier en accordant le verbe entre parenthèses avec le sujet. كنصيحه اللي كنقولها لكم دائما او كملاحظه، دائما بقاو تشوفوا داك التعليق الاول باش الا كان شي سهو او شي خطا وقعت فيه خلال الانجاز ديال التمرين او شي حاجه او شي واحد نبهني لشي خطا وقع، غنخلي لكم دائما التصحيح ديالو في التعليق الاول. غادي نمشيو دابا الكاتريام كيسيون. recopier en accordant le verbe entre parenthèses avec le sujet. هنا عندنا لو فيرب ما مصرفش، حنا خصنا نديرو ليه لاكور افيك لو سوجي، يعني غنصرف بريزون دو لانديكاتيف. الا بغيت نصرف لو فيرب دائما عنده علاقه بالسوجي ديالو، مفهوم؟ الا كان السوجي هو جو خصني ندير تيرمينيزون او، هادو بالنسبه للبروميي جروب. كان السوجي هو تو خصني ندير او اس. اذا التيرمينيزون عندها علاقه بالسوجي، اذا انا خصني نقلب على السوجي ونشوف لو فيرب ونصرفوه في بريزون دو لانديكاتيف. واخ هنا عندي شفيقه ايرانيا، كاين اللي غير كنحيدو لي برونون بيرسونيل جو و تو ايل و نوفو هادي مكيبقاش عارف يصرف. اذا شفيقه ايرانيا باش نقدر نعوضهم غنعوضهم ب ال افيك اس، لان بجوج سو سون دي نون فيمينا، مفهوم؟ اذا غنعوضهم ب ال افيك اس. اذا ال افيك اس غنصرف معاها لو فيرب مونجي، اذا خصني ندير او ان تي. اذا شفيقه ايرانيا مونج، او ان تي. شفيقة إيرانيا مونج، كياكلو بالأو ان تي لأنهم بلوريال. سوبر لي فاكونس أبروش أ غران با، يعني رائع العطلة تقترب، يعني بخطى كبيرة، يعني كتقرب بسرعة. إذا هنا السوجي هو لي فاكونس بلوريال، كتشوف البلوريال ولا بزاف ديال الكلمات عرف راك كتصرف مع إل افيك اس ولا ال افيك اس. هنا لو فيرب ابروشي ديال بروميي جروب، إذا كيما صرفنا هذا غنصرفو هذا ابروش افيك او ان تي، ابروش او ان تي. هنا لو شيان بوندي اي دون تو لي سونس، يعني لو شيان الكلب كينقز وكيجري في جميع الاتجاهات، دون تو لي سونس. اذا عندي هنايا الفيرب الاول مصرف مع لو شيان لان لو شيان هي ايل، فهم؟ اذا حتى لو فيرب كورير حتى هو غنصرفو مع لو شيان يعني مع ايل، يعني غتجيني كور افيك تي، لو شيان كور. لو ليفر كو جتي اشتي، لو فيرب اتر هنا مانيفيك. اذا شكون هو لي مانيفيك؟ هو لو ليفر، هذا هو السوجي. لو ليفر مع اتر، لو ليفر هو إيل، اذا كنقول إيلي. اذا غتولي لو ليفر كو جتي اشتي اي مانيفيك. لي بوتي شيو، لي شيو هما لي بوتي ديال لو شيان، لي شيو هما الجيران. لي بوتي شيو كالي كونتر لور مامون، يعني اللي ملصقين في الام ديالهم. دورمير او شو، ناعسين في الدفء، فو. اذا شكون هو اللي داير لو فيرب دورمير؟ سو سون لي بوتي شيو، يعني دوك الجيران الصغيره. اذا الجيران الصغيره غنعوضهم بإيل افيك اس، كاننا كنصرفوا مع إيل افيك اس. اذا غندير دورم او ان تي، دورم افيك او ان تي. جو دور، tu dors, il dort, nous dormons, vous dormez, il dort. اذا غنشوفوا l'exercice 5. Recopie en orthographiant correctement le participe passé du verbe entre parenthèses. هنايا عندنا هاد لي فيرب هادو غنرجعوهم دي بارتيسيب باسي، لان هذا كومبوزي، مفهوم؟ كاين اللي فيهم باسي كومبوزي وكاين اللي فيهم هنا واحد الفوا سميتها لا فوا باسيف، ما قريتوهاش في الخامس، ولكن دابا اللي غيقراو الخامس جديد غيقراو هاد لا فوا باسيف ولا فوا اكتيف، مفهوم؟ اذا ما قريتوهاش، ولكن على العموم هنايا هذا خصنا نرجعوه بارتيسيب باسي وخصنا نديرو ليه لاكور. البارتيسيب باسي ملي كيكون معاه لوكسيليير اتر خصو ضروري نربطوه مع السوجي. الا كان السوجي فيمينان نزيد لي او، كان بلوريال نزيد اس، كان فيمينان بلوريال نزيد او والاس. واخا لان نتوما التصريف في الباسي كومبوزي راكم عرفتوه، كيكون لوكسيليير كما شفنا الكونجيغيزون وزائد البارتيسيب باسي. الا كان لوكسيليير هو افوار، البارتيسيب باسي ما كيحدث عليه حتى تغيير، مفهوم؟ ولكن الا كان مع لوكسيليير اتر في اي طون في اي زمان هذاك لوكسيليير اتر مصرف في الباسي في البريزون في الباسي كومبوزي، فاش ما كان مصرف لوكسيليير اتر خاص البارتيسيب باسي اللي تابعو يكون اكوردي افيك لو سوجي. غنشوفوا دابا عندي لو فيرب ديستريبيوي كما شفنا في الدرس ديال الكونجوغيزون على في ليفالياسيون دياغنوستيك.
لي فيرب ديال بروميي جروب البارتيسيب باسي ديالهم كيسالي بالاو اكسون. جميع لي فيرب اللي عندهم او ار البارتيسيب باسي ديالهم كيسالي باو اكسون. اذا توت لي ليتر سيرون ديستريبيي بار لو فاكتور، يعني جميع الرسائل غادي توزع من طرف الساعي البريد. اذا سيرون ها هو هنايا اتر، اذا هنا ديستريبيي غتولي بحال هكا ديستريبيي. حنا دابا يلا حطينا البارتيسيب باسي بما انه ديال بروميي جروب غيسالي بو اكسون. دابا عاد خصني نمشي نشوف السوجي. شكون هو السوجي؟ هما لي ليتر. هنا راه عندي فوا باسيف كنا ما قريتوهاش نتوما. لا ليتر بلوريال، اذا هذا خصني نزيد ليه الاس، ولكن قبل ما نزيد الاس خصني نشوف واش فيمينا ولا ماسكولا. كنقول اون ليتر، اذا هاد البارتيسيب باسي خصني نزيد ليه او ديال فيمينا زائد الاس ديال بلوريال. Les meubles ont été déménagés. عندي عاوتاني هنا verbe ديال premier groupe. Les meubles ont été déménagés hier dans la nouvelle maison. يعني دوك الأثاث يعني تم نقله البارح المنزل الجديد. les meubles هما الأثاث. إذا بعدا غنشد déménager دي هنا راه فوا باسيف déménager. انا صيبت البارتيسيب باسي من هذا الفيرب ديال بروميي جروب اللي هو ديميناج ياك. دابا خصني نشوف هذا راه لوكسيليير اتر مصرف، شفتي في باسي كومبوز. اذا خصني نرجع نشوف السوجي هما لي موبل. لي موبل خصني نعرف واش فيمينا ولا ماسكولا. بعد البلوريال راه باين الاس زايدين خصني غير نشوف بعدا واش فيمينا ولا ماسكولا. اذا موبل ماسكولين، اذا ما غنزيدش او ديال فيمينا، غنزيد فقط الاس ديال بلوريال. غتولي عندنا les meubles ont été déménagés hier dans la nouvelle maison. Les voisins sont partis en vacances au Canaries. هنا عندي الفوا اكتيف جمله عاديه، يعني الجيران ديالنا مشاو en vacances يعني مسافرين عطله او كناري. اذا هنا عندي l'auxiliaire être وعندي le verbe partir. إذا partir ديال troisième groupe. فهم البارتيسيب باسي ديالو هو parti. بار بحال هكا كيكون. خصني دابا نشوف شنو غادي نزيد ليه، واش نزيد ليه او، واش نزيد ليه اس، واش نزيد ليه او اس. غنشوف. اذا لي فوازان خصني نشوف واش فيمينا ولا ماسكولين. ان فوازان ماسكولين، اذا ما غنزيدش او ديال فيمينا. سينغولير و بلوريال غنزيد الاس. Le courrier sera le verbe remettre en main propre au directeur de l'usine. يعني الكوريي هو دوك الرسائل او المراسلات غادي تعطاو الديريكتور دو لوزين، يعني المدير ديال المعمل. اذا غنشوفوا لو فيرب ها هو هنايا اتر، شفتي في الفيتور مصرف، وعندي هنايا remettre غادي نديرو البارتيسيب باسي ديالو. اذا remettre فيها غو وفيها mettre. الفيرب mettre البارتيسيب باسي ديالو هو مي. اذا بما ان عندنا هنايا غو غنديرو غومي. سورا غومي. غنشوف دابا واش غنزيد شي حاجه. لو كوريي ماسكولين، اذا ما عندي ما نزيد. سينغولير، اذا ما غنزيدش الاس. اذا ما غنزيدش الاو ديال فيمينان، ما غنزيدش الاس ديال البلوريال. غنجي هنايا les invitations seront envoyées avant la fin du mois. يعني les invitations يعني الدعوات غادي ترسلوا قبل نهايه الشهر. اذا لو فيرب envoyer c'est un verbe du premier groupe. اذا ساهل باش ندير ليه participe passé ديالو. غنشوف دابا les invitations واش فيمينا ولا ماسكولين. une invitation فيمينا، اذا خصها الاو. pluriel participe passé خصو الاس. نمشيو l'exercice 6. Recopier en complétant avec près, leur. هادو لي زومونيم يعني كي سو برونونس دو لا ميم مانيير، اللي كيتنطقوا بنفس الطريقه، ولكن الكتابه ديالهم والمعنى ديالهم مختلف. عندي بري، يلا شفنا بري الفوق اللي هو المرج، بري قربه، بري جاهز. هنايا لور و لور سو سون دي ادجيكتيف بوسيسيف، هذا سينغولير وهذا بلوريال. لور يعني ديالو اولا يعني ديالهم، شي حاجه يعني ديالهم يعني لور. حنا غادي نجيو هنا نشوفوا الامثله. il se trouve de la gare. les moutons et les chèvres sont dans le. elle ramasse à faire pour sortir. il est pour la course de demain. il voyage par avion avec père.
اذا هنا خصني نفهم المعنى ديال الجمل باش نقدر نوزع هاد الكلمات هادو. اذا il se trouve de la gare، اذا يوجد، مفهوم؟ اذا يوجد خصني شي حاجه اللي كتدل على المكان. اذا près il se trouve، اذا près هذه هي لان ما ولا نكتبوها هنا، مفهوم؟ il se trouve près. اذا بلاتي هنا بان ليا دابا واحد الخطا، هنا غنرجعوا لفين كاينين لي زاكسون. هنا هاد بخي هادي بلاكسون ايغو، صافي. اذا هنا بلاكسون ايغو، هنا فين بان ليا خطا، لانها هو عندنا هنايا لو بخي اللي هو قلنا المرج، هنايا بلاكسون ايغو، صافي. اذا il se trouve près، لان هنا كاينه بخي، شتي؟ il se trouve près de la gare. Les moutons et les chèvres، اذا هادو ce sont des animaux، sont dans le pré، كاينين في المرج كيرعاو. elle ramasse affaires pour sortir، كيجمعوا لي زافير ديال من؟ ديالهم، مفهوم؟ بما ان لي زافير بلوريال اذا خصنا هاد لور هادي لي بلوريال. il ramasse leurs affaires. هنايا il est pour la course de demain، il est هنايا عندنا être، لو فيرب être اغلبيه اما كيتبعوا adjectif او لا حاله. اذا il est comment، كيفاش داير؟ pour la course بالنسبه للسباق ديال غدا il est prêt مساعد، féminin prêt هذا adjectif، il est prêt. il voyage par avion avec، غادي يسافروا par avion بالطياره avec leur père، مع الاب ديالهم. علاش لوغ هنا ما عندهاش اس؟ لان بير سينغولير ماشي بلوريال. اذا غادي نكملوا، وصلنا ليكزارسيس 7. اذا هنايا recopie en complétant avec le son K orthographié correctement. le son K، الصوت K في الفرنسي اما كيتكتب بالسي اما كيتكتب بلا لتر K بحال هذه، اما كيتكتب بلا لتر Q. اذا بالنسبه للكارطابل كيتكتب بالسي. le koala avec K، le képi avec K، 4 بحال هكا، quand بحال هكا، comme avec C، avec هي avec C، هادو كلهم كيتنطقوا كيعطيونا لو son K. L'exercice 8, recopie et écrit au pluriel les mots suivants. هاد les mots qui se terminent par al، كاين اللي منهم كياخذوا الاس في البلوريال، كاين اللي كياخذوا الاو، يعني ا يو اكس. مثلا لو شاكال غيعطينا لي شاكال نيت افيك اس. لو جورنال غيعطيني لي جورنو، لي لو شاكال سي ان انيمال، جورنو كتولي ا يو اكس. لو فيستيفال كتبقى تتاخذ الاس. اذا لي غندير لكم بالاس وصافي، ندير لكم الاس لان ما كاينش هنا فين نكتب. عندنا لو فال هو لو فالينيت، هو الوادي كيتكتب بلي ونزيدوا ليه اس، فهم؟ اللي غيتغير هنايا هو جورنال جورنو. بالنسبه للكلمات هادو اللي كيتسالاو بو، لو فو يعني الاحمق، لو يبو يعني اش كيتسمى اللي هي البومه، لو شو بحال لي شو فلور، لو ترو اللي هو الثقب. اذا لو فو اللي هو الاحمق في البلوريال غنديروا لي فو افيك اس. بالنسبه لو يبو كياخذ الاكس، لي يبو اكس. عندنا لو شو افيك اكس، لي شو. عندنا لو ترو افيك اس، تعطيني لي ترو افيك اس. نتمنى الكتابه تكون واضحه. عندنا ليكزارسيس 9، écrit au pluriel le féminin des mots suivants. اذا هنا عندنا دي مو في الماسكولين وخصنا نحولوهم للفيمينا. كنلاحظوا انهم كلهم كيتسالاو باور. بالنسبه لي مو كي سو تيرمين هاد بحال هكا بحال اور، عندهم الحالات اما كتولي اوز في الفيمينا اما كتولي ايس. مثلا ان شونتور غتعطيني اون شونتوز، مغنيه، اون شونتوز. بون ان دانسور حتى هي غتعطيني اون
شونتوز. غندير لكم في الدفتر بواحد الورقه وحده. اذا قلنا اون شونتوز مغنيه، اون شونتوز ياك. عندنا ان دونسور راقص راقصه، اون دونسوز، اون دونسوز. عندنا ان sauteur قافز، اون sauteuse. عندنا ان coureur يعني اللي كيجري، اون coureuse، اون coureuse. غنجيو لهنايا ان انستيتوتور اللي هو مدرس، كتعطيني اون انستيتوتريس مدرسه، اون انستيتوتريس كتولي اس. هنا ان ايديتور غتعطيني اون ايديتريس، اون ايديتريس، اون ايديتريس. هذا هو الفيمينان ديال هاد لي مو هادو اللي سي تيرمين بار اور. اذا كان هذا هو ليكزيرسيس الاخر. تلقاو مع البرودكسيون دو ليكري من الصفحه 8.